اتكلم في البدايه عن الوضع السياسي في الكويت. احنا في 2006 من بدايه 2006 عندما استلم سمو الرئيس مجلس الوزراء اداره مجلس الوزراء، ونحن نعيش في فوضى سياسيه. ابتدت هذه الفوضى السياسيه من تعديل الدوائر، عندما يعني جاءت مجموعه نبيه خمس نعم وطالبت في تعديل الدوائر. سمو الرئيس والحكومه تعنتوا في موضوع تعديل الدوائر. خرج الشارع، خرج البعض في الفترة الحالية كانوا يعارضون الآن الخروج. وجدنا في تعديل الدوائر أو مجموعة نبيه خمس نعم خرجوا ونصبوا الخيام، يعني الأمر تعدى الاعتصام السلمي المؤقت إلى نصب الخيام إلى آخر الليل. بعد ذلك تم حل البرلمان على قضية تعديل الدوائر، وبعد ما جاءت الحكومة الجديدة على طول قدمت مرسوم تعديل الدوائر. أنا بس ودي أتكلم عن قضية اللي سبب الفوضى السياسية اللي قاعد نعيشها الآن هي الحكومة. تمام. قبل الاسترسال بهالنقطة بس أنت ذكرت دكتور خالد أساس أوضح للمشاهد وأيضا تتضح بالنسبة لي الصورة. هذه المقارنة اللي أنت أعطيتني إياها بشكل موجز، شنو تبي توصل لي إياه من خلالها؟ أنا بس بوصل نقطة مهمة، أن البعض الآن يحاول أن يتهم المجاميع الشبابية اللي قاعد تخرج وقاعد يعيب عليها هذا العمل، بينما هو في مجموعة نبيه خمس خرجوا ونصبوا الخيام يعني. تمام. أرجع على موضوع سبب الفوضى السياسية. لا، ما كان في اعتراض ولا كان في مشاكل مع الداخلية. نعم. أرجع إلى موضوع الأزمة السياسية والفوضى السياسية اللي قاعد نعيش فيها في الكويت منذ 5 سنوات. أعتقد السبب الرئيسي وراء ذلك هو عدم إيمان سمو الرئيس في الدستور، وأبدأ في المادة الدستورية 181 التي نصت على أن كل مواد الدستور يجب ألا تلغى، يجب أن يؤخذ بجميع مواد الدستور اللي هي مادة 181. نعم. بدأت الأزمة السياسية عندنا في المادة 100 تقريبا من الدستور التي أعطت النائب الحق في استجواب رئيس الوزراء. نعم. هذا حق كفله الدستور للنائب. عدم إيمان سمو الرئيس في قضية صعود المنصة. عشنا 2 تقريبا في فوضى سياسية مع وجود إعلام فاسد يصور أن من يستجوب رئيس الوزراء هو يتطاول على الأسرة الحاكمة. بعد هذه الفترة رضخ سمو الرئيس وصعد المنصة، وطبعا قبل ذلك حل مجلس الأمة حتى لا يصعد سمو رئيس مجلس الوزراء المنصة. نفس موضوع نبيه خمس، كانوا يرفضون تعديل الدوائر، حلوا المجلس وجاءوا بمرسوم تعديل الدوائر. يرفضون صعود سمو الرئيس مجلس الوزراء المنصة، حلوا المجلس وصعد سمو رئيس مجلس الوزراء المنصة. نعم. بعد ذلك أنا قاعد أتكلم واسترسل في المواد الدستورية، لأن البعض يقول الحكومة قاعد تدوس ببطن الدستور، العبارة الدارجة، أو الحكومة قاعد تحاول أن تفرغ الدستور من محتوى. أنا قاعد أستشهد في مواد دستورية وتعامل الحكومة السيء مع هذه المواد. أرجع إلى المادة 6 من الدستور التي نصت على أن نظام الحكم في الكويت ديمقراطي. نعم. الحكومة تحاول أن تختزل مفهوم الديمقراطية في البرلمان فقط، وهذا كلام غير صحيح. البرلمان هو جزء من الديمقراطية، بدليل أن عندنا مواد عديدة، المادة تقريبا 7 والمادة 31 والمادة 36 نصت على الحرية. من مظاهر الحرية الاعتصام السلمي اللي كفله لنا الدستور في المادة 44. يحق لكل مجموعة التجمع دون أخذ إذن مسبق، ولا يجوز حضور قوات الأمن لهذه التجمعات. وقعنا في أزمة ثانية، أن الآن في هذه التجمعات اللي قاعدة تصير كل جمعة تحضر قوات الأمن بشكل كبير، وكأننا في بلد بوليسي، لسنا في بلد ديمقراطي. يعني مبررهم هني بهالنقطة هذه دكتور إذا سمحت لي، يعني مبرر لوزارة الداخلية على أساس تحفظ الأمن لهذه المجاميع اللي تبي تطلع للشارع وتعبر تحت أي بند، يعني تحت أي قانون تخرج الداخلية وتقوم بالأعمال هذه. يعني إذا كانوا يتحججون في قضية أن قانون التجمعات سنة 1973 هو غير دستوري. نعم. لكن اللي بوصل له أن ليش نشوه ديمقراطيتنا؟ اللي قاعد الآن يسوق أن التجمعات هذه تجمعات الجمع، تجمعات الشباب أيام الجمعة هذه تسيء الديمقراطية. لا، ما تسيء الديمقراطية، هذا مظهر من مظاهر الديمقراطية. الذي يسيء الديمقراطية هو حضور القوات الأمن لهذه التجمعات. تمام.
ننتقل، بس أنا ودي أسترسل على نقاط تجاوزات الحكومة على الدستور. ننتقل بعد ذلك إلى المادة 32 من الدستور اللي نصت على، يعني احنا تكلمنا على قضية الحريات. بعد ذلك عندنا المادة 31 من الدستور والمادة 34 من الدستور. نعم. هاتين المادتين نصت على أنه لا يجوز إهانة أي مواطن، لا يجوز إهانة أي مواطن أو الحط من كرامته أو الاعتداء، والمتهم بريء حتى تثبت إدانته، ولا يجوز الاعتداء على المتهم جسمانيا ومعنويا. وما تعرض له الأكاديمي الدكتور عبيد الوسمي، وما تعرض له محمد الإعلامي محمد سندان، وما تعرض له المرحوم محمد غزاي الميموني يتعارض مع هذه المواد الدستورية. تم إهانة الدكتور عبيد الوسمي، وتم سحله أمام الناس، وتم ضرب محمد سندان، وتم قتل محمد غزاي. وهذه المواد الدستورية كفلت أنه لا يجوز لأي كائن كان أن يتعدى على المواطن الكويتي. ننتقل بعد ذلك إلى المادة 38 من الدستور. المادة 38 من الدستور تقول للمساكن حرمة، فلا يجوز الدخول للمساكن هذه إلا بعد استثناء أهلها، بعد استئذان أهلها. نعم. اللي حصل عند جمعان الحربش غير، يؤكد أن الحكومة لا تؤمن بهذه المادة. دخلوا داخل بيت جمعان الحربش بدون إذن وضربوا الناس وضربوا نواب الأمة. بعد ذلك يأتي إلى المادة 58. المادة 58 تقول أن الحكومة متضامنة، وما حصل مع الوزير الساير عكس ذلك. الوزير الساير وزير الصحة الدكتور هلال الساير نعم. تعرض أو رفع قضية على أحد الأعضاء، وعندما جاء التصويت على رفع الحصانة عن هذا النائب وجدنا الحكومة كاملة تصوت مع عدم رفع الحصانة عن النائب، وهذا يعني مخالفة دستورية، أن يجب الحكومة أن تكون متضامنة مع وزيرها. نعم. كان يفترض من هلال الساير أن يقدم استقالته، أن يحترم نفسه ويقدم استقالته. حكومة لا تقف معه لا يستحق أو لا تستحق أن يكون في هذه الحكومة. نأتي إلى أحمد الفهد، الشيخ أحمد الفهد، وهو تصرف سليم، يعني أن وجد أن الاستجواب موجه من بعض أطراف حكومية، فقص الحق من الشيخ أحمد الفهد وقدم استقالته. طيب. نأتي بس 3 مواد باقية تقريبا. تفضل. نأتي إلى المادة 100 من الدستور. المادة 100 من الدستور أعطت الحق لصاحب السمو الأمير تعطيل جلسات البرلمان لمدة أو اجتماعات مجلس الأمة لمدة شهر، على أن لا يتكرر هذا في دور انعقاد واحد. اليوم عندنا رئيس الوزراء أو سمو رئيس مجلس الوزراء أعطى نفسه حق أكبر من حق الأمير، وعطل البرلمان شهرين أو أكثر. هذه مخالفة دستورية. نأتي بعد ذلك إلى المادة 106. هذه تحديدا قبل 106 تحديدا في لما شهر 2 الأخيرة هذه. نعم. نأتي إلى المادة 108 و110. 108 و110 أعطت للنائب الحرية في أن يتحدث فيما يريد. النائب حر فيما يطرحه في قبة عبد الله السالم. تمام. ولا يجوز لأي هيئة مساءلة هذا النائب عن أثناء عمله في المجلس ولجانه. جاءت الحكومة وتحايلت على هاتين المادتين وعطلت الجلسات مجلس الأمة حتى ترفع الحصانة عن النائب فيصل المسلم. هذه تقريبا مجمل المواد الدستورية التي يعني اخترقتها الحكومة وسببت أزمة سياسية داخل البلد. هذا فيما يخص الشأن الداخلي. الشأن الخارجي فيما يخص في أزمة البحرين آلمنا ككويتيين الموقف المتخاذل لحكومتنا. نعم. أنا بس أحب أوضح معلومة، أن منظومة مجلس التعاون هي فكرة كويتية، هي فكرة صاحب السمو الراحل الشيخ جابر الأحمد رحمة الله عليه، هو صاحب هذه الفكرة، فمن باب أولى أن صاحب الفكرة هو من يدافع عن فكرته. نعم. أول اختبار حقيقي مرت به هذه المنظومة اللي هي منظومة دول مجلس التعاون هو غزو الكويت في عام 90 من الغزو العراقي. نعم. في عام 1990 كان باستطاعة السعودية، كان باستطاعة المملكة العربية السعودية أن تقول أن نحن في المملكة لسنا بمنع عن دخول صدام للمنطقة الشرقية، فلذلك فليعذرنا أخواننا في الكويت، لا نستطيع أن نتدخل. كان بإمكان الأخوان في مملكة البحرين أن يقولوا أننا دولة صغيرة لا طاقة لنا بصدام حسين. نعم.
كان بإمكان إخواننا في الدوحة يقولون هذه سياسات الحكومة الكويتية فبالتالي هي تدفع ثمن سياساتها الخاطئة. كان بإمكان إخواننا بعمان يقولون نحن بعيدين جغرافيا وما لنا علاقة في الموضوع. كان بإمكان إخواننا في الإمارات يقولون نخاف من صدام يرسل علينا صاروخ كيماوي. كل الأعذار هذه كانت يعني موجودة وكانوا يقدرون يقولونها، لكن شنو قالوا؟ قالوا فرشنا الأرض لأهل الكوت وردا كفعل الأوس من نصر محمد. أرسلوا أبنائهم قاتلوا واستشهدوا في سبيل تحرير الكويت. عندما يأتي الدور علينا لنصرتهم والمساهمة مع دول مجلس التعاون نتخاذل، أنا أعتقد هذه إخفاقة وسقطة سياسية كبيرة لحكومتنا على مستوى السياسة الخارجية. يعني قانون المعاقين في المادة أعتقد 50 إذا ما خانتني الذاكرة تنص أن مدير الهيئة يجب أن يكون متخصص في الإعاقة، وهذا الأمر لا ينطبق على الدكتور جاسم التمار. أنا اللي أحب أوضحه أن الآن عندنا حكومة أو سمو الرئيس في اختياره لبعض القيادات يعني اختار الدكتور الفاضل صلاح المضحي وهو غير مؤهل لهذا المكان، كان مدير الهيئة العامة للبيئة وتم عزله بقرار قضائي. نعم. الآن الدكتور جاسم التمار مرفوع عليه قضية، واعتقد ان الحكم يعني راح يكون مشابه لحكم الدكتور المضحي لتشابه الاسباب يعني. طيب. هذه الحكومة لما تأتي بأشخاص غير مؤهلين أو غير يعني مناسبين لهذا المكان، شنو تجعل يعني نفسية المواطن؟ أنا يصير عندي إحباط أن الحكومة ما قاعد تضع الرجل المناسب في المكان المناسب. الدكتور جاسم التمار منذ استلامه للهيئة قاعد يقول ويعني يحسس الكويتيين كلهم أنهم معاقين. قال أن هناك أدعياء الإعاقة. وأنا أوجه يعني رسالة للدكتور جاسم التمار من خلال قناة مباشر. نعم. إن يا دكتور من ادعى الإعاقة ما جاكم وقال لكم أنا معاق، جاكم مع شهادة. تمام. عندك هالشهادات هذه، شهادات طبعا طبية، عندك الشهادات هذه وهي مصدقة طبيا. نعم. حولها للنيابة. أما تطلق الكلام بعمومية أن هناك مدعين الإعاقة وأنا سوف أنا طبعا ضد مدعين الإعاقة، بس في المقابل ضد انك تتكلم بكلام عموم يعني بالعموميات. طيب يعني مو معقول ان في بالفعل في هناك يعني ناس قاعد يعني تدعي الإعاقة للحصول على المزايا؟ ممكن. اول طيب. شيء نسبة الإعاقة وعليكم السلام ورحمة الله. نسبة الإعاقة في العالم يعني في كل دول العالم لا تتجاوز 10%. فبالتالي لما نتكلم عن شعب الكويت مليون يكون عندنا 100,000 معاق. إذا الدكتور جاسم ما يفقه أن ضعيف البصر معاق هذه مشكلة. نعم. ضعيف البصر يدخل مع المعاقين. اي بالضبط. لكن انا اللي اقصد ان الدكتور جاسم التمار يقول مدعين الإعاقة وسوف انظف. ما بك تنظف، انا بيك اي شخص مدعي إعاقة مو جايك مني الطريق قال لك انا معاق، جايك معاه تقرير طبي. فبالتالي التقرير الطبي هذا يجب ان يتحول للنيابة اذا كان صادق.